خوتي السلام عليكم. واحد الوليد عنده غير 5 سنين سول باه واحد السؤال صدمه، خلاه حاير، ما عرفش يجاوبه. خليكم معايا تسمعوا القصه. سي امين رجل مزيان، عنده شركه، خدام على وليداتو، موفر لهم كاع داكشي اللي كيحلموا به. كيمشي من الصباح ما كيجي حتى الليل، الله يحسن العوان، الخدمة كثيره. واحد النهار دخل لقى ولدو اللي عنده 5 سنين كيتسناه. قال لي: اش كدير ولدي انت باقي فايق؟ قال لي: بابا كنتسناك. وعلاش؟ قال لي: بغيت نسولك واحد السؤال. قال لي: يلا ولدي سولني هاد السؤال وسير تنعس. قال لي: بابا عافاك، شحال كتخلص في الساعة في الخدمة ديالك؟ سي امين قال لي: وهاد الهضرة ديال الكبار وماشي وقتها هادي، سير ولدي تنعس الله يرضي عليك. عافاك بابا عافاك. قال لي: ها ولدي، انا ما كنتخلصش للساعه، كنتخلص للشهر. هو دير لي بابا التقدير، شحال كتخلص في الساعه؟ قال لي: يلاه سيدي نقولوا كنتخلص 200 درهم في الساعه. قال لي: بابا سلفني 100 درهم. سي امين قال لي: ويلي، واش انت صغيور وعندك كلشي داكشي اللي بغيتي وكتطلب 100 درهم سلف؟ قال لي: سير من البساله، سير تنعس. مشى الوليد مقلق. سي امين دخل لبيتو وبقى كيتراجع في الهضرة ديالو، قال: ويلي، انا قمعت ولدي، ما عرفتوش كاع شنو باغي، 100 درهم وكيفاش. هز 100 درهم ومشى عنده لبيتو، قال ليه: ولدي ها 100 درهم، ولكن قول لي اش بغيتيها. الوليد دار يدو تحت الوساده وجبد 100 درهم وحده اخرى ودار 200 درهم وقال لي: هاكا بابا، انا خلصت لك واحد الساعة في الخدمه، عافاك غدا خرج ساعة قبل واجي لعب معايا وجلس معايا شوية قبل ما ننعس. السي امين داخت بيه الدنيا، عرف راسو انه كيخدم ليل ونهار وكيتسحاب راسو موفر لولادو كلشي، نسى هاد الجانب هذا، عطاه درس كبير. ايها خوتي، الوليدات ملي كيكونوا صغار راه ما كيشوفوش غير الماديات، كيشوفوا بزاف الوقت اللي كندوزو معاهم. الانسان يحاول يدير وقيته يلعب معاهم ويعطيهم وقت، هذاك الشيء علاش كيعقلوا. وهذا ما كان، والسلام عليكم حتى الحكاية واحدة اخرى ان شاء الله.